اخ ما امسكك او يا ديبغ اكس، انت وياه. والله لا ادعس ببطنك. الهي بيهروا الهي بيهروا فخاد اللي مزعلتكم. الهي يا رب مولاي بتشتهي اليورو، لا، بتلاقي لا، لابس بوط اديداس. لا صار له من الصبح بدأ عليها يا زلمة. شامي. وحده حزينة لوحده خاينه. خاينه. الا بعرف كل شي عن اللي دار، وبعرف انه مو بيداك، لك ضاع العمر يا زينة واني شايفه بحضينك، شفتك بمنامي بنادي محروق بكلامك ناري، بعرف مو منيح العادي بغار مني، بعرف هيدا الواطي. اسمع، الا بعرف وجعك ودي انا وائل شو نسيت. لا صحيح انا مو ضايفك على التيك توك، ثواني راح فوت. يا عم جو خليه يكفي غناء يا زلمة، قوم بالملطك. ان شاء الله بتوبشوني انا معلم، بس هيك كل شيء كل شيء بالبث مبنج. كل شامي راح ابعث لك ورود على حسابك، شوفني اسمي واو. يا اخي زدت لي، اذا فتحت live تزدت لي الوردات اللي زدت لك. لا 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 ضيفني. اول شيء زدت لك 200 ورده. ثواني ثواني، بدي شلون تعمل لك follow؟ افضع بس على صورته وادحه follow. مش الحال ادحتك follow. حبيبي عم بقول لك كل شيء بال live متبنج، كله منخان، كله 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 اكل صباح. وهلا بيصلي بصير يدعي يا رب يا رب. هن بينخانوا وانا باكل خبز. يا انت مكيف علينا، نحن بدنا نخان، انت بتسلح غنية، نحن بنتبقى. ما في غنية جديدة شامي؟ والله يا ابو شريك في بعد العيد وحده منك كل شي ناقص ما زادت غير بلاد، لك مشاعري اللي بقت وكل شي اساسات، بتحكي عني برضا بتحكيني بذكريات، لك كيف كل الأسافي وهي كل الجمال، بفديها وحق الله لتشوف روحي. استنى، هذا اقوى تسريب للجديد والله معلم. نحن زرش دبقانين. شو ولك زيد زيد. بدك زيد هم وشقة وتعتير، قلبي اللي شال كتير ما تهز ونسمة ريح، لك زيد الطفت العين عبت بحور، اسود الليل عتمة ما بشوف غير ضوك انس الروح امان. لك بدي عد بزلة وسخة والفيك مسلة، حرقتي قلبي 100 مرة ما تركتي حرام. شريك بس لا تنتحر. ابو شريك، ابو شريك طول بالك، ابو شريك بلا اعتزال، بلا اعتزال، خلاص طول بالك، طول بالك. شامي بس بدي اعرف شغلة. شو بدك تعرف؟ وسخة والفيك مسلة، شو يعني مسلة زبالة؟ بيقولوا يلي فيه مسلة بتنغزه. انا اعمل لك وسخة يخرب بيتك، من وين جايبه لهي؟ زلمة وحش. عي يا ابو شريك عي، لا يا حمادة. خزينة شعر، خزينة خزينة. كبسي. لا تجيب العيد. بيحكوا عن صبره شبهوه بشي. شوف بدك طروق بحياة أدانك، بس بدك تجيب العيد اللي مشان أملص. لا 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 ما والله بدقة كف لزم بالحيط. بحياة ربك. عبود. ايه قلبي. اعطينا وحده هيك كمان، كمان وحده بعد اذنك. شو قل لي؟ شو؟ ليلى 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 اخ ليلى. لا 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 وقف وقف، في وحده ظابطة لجواني، اطلعي مني. ايه بحياة ربك اعطيني اياها، اعطيني اياها. امان. يا شيخ ما تقولي انا لك اطلعي مني، شوف من بعيد نجاحي، اطلعي مني كون بعيد وكافي، لك انا الباقي رغم كتر اوجاعي، اطلعي مني كون دروسي وإلامي، لك آمنت فيني ما عرفت انا آمن، لك وثقت فيني بس انا المو آمن، خايف منا روح انا لوين، آمنت فيني وما عرفت انا آمن، بطلعي منه. بيحكوا عن اذني شبهوني. صلي انت، صلي صلي على النبي. قال بيقولوا لي ليش بيلوموني ليش بحبه. اقسم بالله اقسم بالله كبسة. عندك عز. ما عادش يقدروك يا ليو ميسي. قال بيقولوا لي ليش بتحبه للشامي؟ اللي ما بيحب ما منطقي يساوي فيه. لك بدك ان شاء الله بتوب شو الشامي شغله واحدة، بتعرف شو هو الشامي؟ افضل اختراع بعد الكهرباء. الشامي فكرة والفكرة ما بتموت. يعني افضل شغله بعد الكهرباء هي الشامي، بدون كهرباء بعدين الشامي. الا ليلى كبسة. ليلى يا جدبه يا ليلى، احذري شو صار فيكي حبيبتي. تركتي لها الأبرو كان عم يشتغل وين؟ بمكان بيغسل صحون كذا. عبود شوفي هلا وين صار. ليلى كبسة على الشاشة حبيبتي. رح ابعث لك قلوب، شوف. كبسة حبيبتي ليلى كبسة. ثواني، ايه لقيتك. وصل يا حب. كبسة. شباب حساب عبود الرسمي هذا هو، في كثير حسابات. شباب الكل يضيف شاميكو، كثير في حسابات باسمه، اضغطوا فوق اسمه هيك. 10000 واحد بال live، تكبسوا على صورته قلاجو تدحوا ال follow. يا سيدي اسمع، وك عيني قلبك عيني. اسمع اسمع، قسم بالله كنت ضايقة فيني الدنيا لدرجة يعني انه انا خلص شوي وبنتحر. منتحر. اتصلت له اتصال فيديو. إيه؟ والله والله نص ساعة ها. انا قمت ما فيني شيء. ما شاء الله. دواء الشامي دواء، هون بنكتشف انه دواء صيدلية. هالزلمه فعليا دواء صيدلية. هو صح نشف لي ريقي، بس شكله سمر التعب يعني بين. عرفت؟ وهون نكتشف انه الشامي افضل من الصيدلية. شباب ان شاء الله. معلم معلم، بس لأقول لك شيء، انا قلت له يا لوائل، قلت له نحن ما في مين يحن علينا، ما في مين يحن علينا نحن كسوريين، اذا ما حنينا على بعض ما حنبين بحياتنا. صح. شباب الكل يضيف الشامي 11000. ما في ننتمي للوين. يلا انا سوري. بقول انتمي لوين، مالي ارض يما، رفضتنا السما يا غيم، هي أزمة انتماء، شاب الشعر يما، لك صرنا عبء عالناس والأرض رفضتنا. تشل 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 وتشل تشل، ما بدي حدا ينادي، لك وين وين حطيت الحب الباي أنا. لك بس انتو لك اخ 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 علي ما له حدا. ليلى شوف الشام شو عامل اخارب الكوكب. وين ريك ليلى؟ كبسة ليلى انتماء كمان انت كبس. عيني منك. انت الخرا، انت شو الخرا يا زلمة، شو هالصوت؟ معلم بس فهموا انه طلعي ليه برج مثل الغسالة المنزوعة، بس بدي افهم. فهموا فهموا. او شريك معلش بداياته بالغناء خليه هواية، ليش عم تفع حبيبي ليك؟ كثير بيسمعك الزلمة، اذا بس قلت له انه صوتك شوي حلو، نحن هون بالمانيا اكلنا خرا بعطيك من الاخر يعني. لا شوف شوف بس اقول لك شغله، انا زي ما بحب اعطي دائما ابر محفز. ايه اعطيه محفز، نحن بنصرع. لا تحكي لي على الشامي رجاء. هلا بدي اسالك سؤال. جورج وسوف استاذنا وكبيرنا بيقدر يغني على ال auto-tune؟ ما بيعرف. مو ناس غير يغني راب شو؟ ما بيعرف. تمام. في شيء اختراع جديد صار اسمه مطرب مايكروفون. حلو. تمام. فينه اي بني ادم بده يغني يصير مطرب مايكروفون، يعني ما توقف ضده. هو هذا شكله مثل الميكروفون، غني. غني لنا، غني لنا وحده، اطلعي غني، تعال تعال. هي مطربه لو لا هي قريتها الشهيرة شو اسمها؟ كله مشهور. سميتك اخي غني اي مقطع للشامي، تفضل اسمع بس. شوفوا كيف برجها، ركز على الرجة. ثواني شوي، انا ما بجامل بالموسيقى هي. يا عيني على ربك، حافرمك على ال live. هاي فنك هذا معلم، بس ركز على الغسالة المنزوعة. شوفها. اسمع تسمع وسلطن. يلا بس غني عن جد حقيقي. والله رح غني. يلا سلطن. يلا عم سلطن. اي وحده بدك؟ اي بدك، اي شيء بترتاح فيه، احسن اغنية بتطلع معك. لك سميتك سما ما بينسبك الا نجم. الله يا اخوان، لونه غير لوني. انت لونك، انت لونك خرافي. طيب رح اغني عراقي. حبيتها لانه انت الجرح اللي بصوتك بدها عراقي، صحيح. ايه جرحة. شلون هذا الفهم الغنائي؟ لونك غير لونه، عشان تذكر لونه خنستائي هذا، مدري شو لونه، مو معروف حالي. لك اتركه لزي، لا تكسر بخاطره. يلا ما لا اكسر بخاطره. يلا ايهم عم لك كول خرا لا تغني. يلا. ليلى، ليلى كبسة. ليلى حبيبتي، الشامي هيك عمل كب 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 هيك. عمل عند الله. زتيت الوردات كلهم والله ما غيرهم. ليلى تكون فاتحة بس عم تقول كبسة. خليه يغني عراقي. يلا يلا غني عراقي. يا قلبي لك عذبنا البعاد، نار القلب زاد، لو تلحق علينا لو صباح رماد. الله. معلم صوتك فيه بحة حلوة، بس بدك تدريب. لك صار هاي لك بدك تفهمها هاي، هاي اسمع من قدرتك الشامي بالغناء. هاي يعني لا لا في جرحة، في جرحة حلوة، بس يعني مثلا انت لو كنت متمكن كان قلت عذبنا البعاد. ايوه نار القلب زاد. انا لما يكون مرجع الموسيقى الشامي ما ابغى، خلاص ما ابغى. طيب بس اساليها سؤال بالموسيقى مثلا، سؤال جو.